العافية مرة تانية. قبل ما نبلش نحكي عن التست دريفن ديفلوبمنت بشكل عملي، في كتير موضوع كتير مهم، حابب أمر عليه اللي هو موضوع الديبندنسي مانجر. فكرة الديبندنسي مانجر ببساطة شديدة إنه كيف أنا ممكن أنزل مكتبات خارجية أو ثيرد بارتي باكجز أستخدمها في النظام تبعي. طبعا ممكن يكون هذه المكتبات هي عبارة عن فريم ورك كامل زي اللارافيل. ممكن يكون عبارة عن باكج للتستنج زي هنستخدمه في التست دريفن ديفلوبمنت زي البي اتش بي يونت. ممكن يكون عبارة عن اس دي كي للفيسبوك او لاي سوشيال نتورك ثانية او لعملية بيمنت الى اخره. اي مكتبة اضافية انا بنزلها عندي على الفايل سيستم عشان استخدمها للنظام تبعي غير الكود اللي انا بكتبه. هلا المشكلة الكبيرة اللي احنا بنواجهها دائما إنه في عندنا مجموعة من العمليات. أول عملية إنه إحنا بنعمل installing لبعض الpackages. ممكن نرجع نعمل reinstall لهذه الpackages مرة تانية على جهازنا أو على أجهزة تانية، لنفس المشروع أو لو مشروع مختلف. أحيانا بيكون في عندنا مشكلة في موضوع الdependency management خاصة لما كنا بنشتغل كتيم ورك. وهذا الموضوع بيعمل لنا مشكلة كمان كتير كبيرة في البروجكت سايز كفايل سيستم. وفي عندنا أحيانا المشكلة بتصير في عملية الابديتنج أو الري انستولينج لما بصير عندنا أحيانا بعض الكونفليكتس في المكتبات. على سبيل المثال، يعني ناخد هيك طريقة سريعة. احنا بنيجي نعمل انستول لأي ثيرد بارتي باكج، كل اللي بنعمله انه بنفوت على الانترنت بندور على هذا الباكج، بيكون موجود كملف مضغوط. بنروح بننزل هذا الملف المضغوط بنفك ضغطه، وبعد ما نفك ضغطه بنفكر ايش هو المجلد المناسب اللي نحط فيه هذا الباكج. البعض بسميه ملف الانكلود، البعض بسميه ملف الباكجز، البعض بسميه ملف بلجنز او المجلد بلجنز. كل واحد بسمي المجلد بالطريقة اللي هو متعود عليها. لو أنا حبيت في يوم من الأيام أرجع أعمل reinstall لهذا الباكج كمان مرة، في الغالب ممكن يا إما أروح أنسخه من الفايل سيستم أو أخذ الملف المضغوط القديم اللي كان موجود عندي، وبالتالي ما أروح أدور أونلاين إذا كان في نسخة جديدة. أو ممكن أروح أحمله كمان مرة من الإنترنت يكون ملف مضغوط وأرجع أفك ضغطه وأرجع أحطه بنفس الطريقة، طبعا حسب المجلد بنفس الاسم أو اسم مختلف، حسب أنا إيش الرغبة اللي عندي في تسمية هذا المجلد وأنا بشتغل في هذا المشروع. طبعًا هذه بحد ذاتها يعني مشكلة كبيرة إنه الwork flow تبع تنزيل المكتبات، إني أنا مضطر أفتح الإنترنت وأروح على الموقع أدوّر على الملف المناسب وأدوّر على الversion الجديدة إلى آخره، فالعملية فيها شوية بحث وإرهاق. في المقابل المشكلة الأكبر عندنا بتصير لمّا نبدأ team working. بالteam working أنا بالنسبة إلي لازم أكون متأكد إنه كل الteam work أو كل الteam members اللي عندي بيشتغلوا بنفس الأسلوب في التعامل مع الdependency. كلهم بيسموا المجلد بنفس الاسم، كلهم بيرتبوا الملفات بنفس الطريقة، ما في تكرار لنفس المكتبة منزلها تو ديفلوبرز مختلفين، ويكونوا منزلينها احيانا حتى بتو فيرجنز مختلفين عن بعض. واحد مسميها اف بي، واحد مسميها فيسبوك، واحد مسميها فيسبوك بي اتش بي اس دي كي. كل واحد بيسمي المجلد اللي فيه المكتبه بطريقه مختلفه. واحد حاططها في الانكلود والثاني حاططها في البلجن، فهذا طبعا بيعمل لنا مشكله كثير كبيره. الشغله الثانيه في البروجكت سايز إنه أحيانًا بعض المكاتب بينزل معاها يعني ملفات كتير للdocumentations وللsamples للtest code تبعون هذا الproject. فطبعًا هذه الملفات ممكن تنقل لنا المشروع تبعنا من مجرد 4، 5 كلاسات لا يتجاوز قيمتهم 1 ميجا، لمشروع يتجاوز النُص جيجا أو أكتر أو 100 ميجا أو أكتر. فهذا المشكلة طبعًا لمّا أنا بدي أنقل الكود تبعي من جهاز لجهاز تاني، باضطر للأسف آخُد كتير ملفات أنا فعليًا ما إلي علاقة فيها وما كتبتها بإيدي، هي بس مجرد dependency بيني وبين يعني في dependency بين مشروعي وبينها، وهذه المكتبات متوفرة عن طريق الإنترنت بطريقة كتير سهلة. المشكلة الأخيرة إنه أنا أحيانًا باضطر أعمل update لبعض الlibraries، بس ما باخد في عين الاعتبار إنه هذا الupdate مثلًا نزلت نسخة جديدة من الPayPal SDK، والPayPal SDK معتمد على مكتبة مثلًا إلها علاقة في الweb service. فالمكتبة هاي النسخة الجديدة من الPayPal اللي أنا نزّلتها ما بتتوافق مع مكتبة الweb service اللي أنا مستخدمها حاليًا. فباضطر أروح يعني بعد ما أنزّل المكتبة وأشغّل الproject بشكل فعلي أكتشف إنه صار conflict. طبعًا هون بنعاني من مشكلة كبيرة. طبعًا لمّا أكتشف إنه صار conflict بنعاني من مشكلة كتير كبيرة هون، إنه أنا كيف بدي أحل هذا الconflict، كيف بدي أرجع الملفات القديمة اللي كانت موجودة، إيش الversion اللي أنا كنت مستخدمه. فللأسف هذا الconflict ما بيبين معنا إلا بعد عملية استخدام النظام.
هاي المشاكل كلها اجت فكره الباكج مانجر او الديبندنسي مانجر لا يقدر يحل هذا الموضوع. طبعا الباكج مانجر الموجود عندنا في البي اتش بي هو الكومبوزر باكج مانجر. الكومبوزر باكج مانجر هو عباره عن نظام او تول كوماند لاين بروسيس تسمح لك انه تدير الديبندنسي تبعت مشروعك بطريقه بتحل لك المشاكل الاعتياديه اللي كنا نواجهها في التراديشنال واي للانستولينج والري انستولينج للثيرد بارتي باكجز، للابديتنج، للكونفليكت ديتكشن، وللتيم ووركينج والبروجكت سايت. ان شاء الله في الفيديو الجاي حنشوف اكثر بشكل عملي كيف نستخدم الكومبوزر، وكيف نستخدم الكومبوزر لنعمل انستليشن للبي اتش بي يونت عشان نبدا نشتغل على التست دريفن ديفلوبمنت بشكل عملي. يعطيكم العافيه، بنشوفكم في الفيديو اللي بعده.